اياب، مرحبا بك على موقع Espérance Tunis.net. للمقابله الثانية على التوالي نلعبوا زايدين على l'adversaire وما نربحوش. يظهر لي فما manque تاع concentration قدام ال cage. قاعدين نعملوا في l'occasion اللي يخوف، اللي احنا من كان جينا ما نعملوش في les occasions هذيك يخافوا، اما توا نعملوا في les occasions بال quatre و 5 net ماناش قاعدين نسجلوا. يظهر لي لازمنا خدمة كبيرة قدام ال cage، وان شاء الله اللي جاي خير ان شاء الله. ايهاب على اليمين، ايهاب على اليسار، كيفاش تشوف روحك؟ والله ما يقلقكش معناها؟ لا، يقلقني والله. ممكن ال polyvalence نتاعي ولات في مضرتي، انا ما عادش عندي poste نلعب فيه. حتى اليوم مقابله لعبتها كظهير ايمن، يظهر لي ما كملتهاش للاخر. والله انا ديما نتاقلم، الحمد لله، واحد ديما مركز يخدم على روحه. ان شاء الله وين ما يستحقوني، احنا تو في ازمة نتائج، وين يستحقني l'équipe يلقاني. كيف تشوف بقية المشوار؟ بقية المشوار، لا، ايش نقول لك، باش نلعبوا حظنا للاخر، وان شاء الله اللي جاي اللي فيه الخير ربي يسهل فيه. عايش كيف.